بكم. مازلنا مع مشتريات العيد، العيد المبارك، عيد السعيد ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا. شوفوا جبتكم هاد الجبب شابين بالبزاف، يديروا 320 الف. كاين بال vert، هذه شابه، la bleue هذه تاني شابه بالبزاف. شوفوا بالحزام ديالها، شوفوا الرشام جاي في اليدين. شوفوا هاد ال vert فيها toutes les couleurs، فيها هاد ال crevette، rose crevette تاني شابه بزاف، رشام بال noir، عندها رشام شباب خفيف، عندها تاني تحتها 320، يديروا 320 شابين، même tissu تاعهم شباب. 3200، 320 الف. فيهم les tailles، تشكيلة جميلة يعني روعة، ملاح للعيد، même les couleurs شابين، فيهم le vert، ال bleu، ال bleu nuit، هاوليك ال bleu nuit، شوفي شحال شباب. نوريكم غير يعني شوفوا غير من فوق parce que انا وريت لكم تحت كيفاش مخدومين. شابين، عندهم رشام في الصدر، même رشام هذاك شباب جاي متحوف، جاي خفيف. ها كاين هاد تاني تشكيله تاني شابه بزاف، الحزام تاعها رقيق جاي و رشام في الرقبة تاني شباب، كيفاش مخدوم هذاك الرشام كيف كيف 320 الف. هادي في ال noir، الموديل هذا واحد اخر بصح le même prix، يعني السعر هذا تاني موديل شباب يدير 320، شباب بزاف. فيه تاني شوفوا كيفاش مخدوم في اليدين، رشام شباب تاعو بزاف عجبني، même la couleur شابه. نتمنى لكم فرجة ممتعة مع هذه التشكيلة الجميلة. صحة عيدكم وكل عام وأنتم بخير، ينعاد علينا بالصحة والهنا إن شاء الله يا ربي. ما تنساوش ديك les j'aime.